اولا كيف ما معروف بلي لونتربريز كتعتبر كليون عند لا بنك، وهاد لا بنك ممكن تكون بي سي او او سي اش او الشعبي او التجاري وفا بنك. فلونتربريز كتكون عندها علاقه ما بين لا بنك ديالها لانه كدير مجموعه من لي زوبيراسيون من خلال لا بنك. اذا هاد العلاقه اللي ما بين لونتربريز ولا بنك كيستلزم تكون دقيقه ومضبوطه. وكيف ما كنخدموا في لا كونطابيليتي فاي اونتربريز الا عندها كونت بنك اللي هو 51 41 اللي كنديروا فيه جميع لي زوبيراسيون اللي عندهم علاقه مع لا بنك. وفي المقابل لا بنك ديالنا اللي كتعتبرنا كليون ديالها كدير هاد لي زوبيراسيون في لا كونطابيليتي الخاصه بها. وفي الاخر ديال كل شهر كتصيفط لينا اللي كنسميوه بالغولوفي بانكير اللي كيكونوا فيه جميع لي زوبيراسيون ديالنا اللي دازو عند لا بنك. ولكن لازم نعرفوا باللي لي زيكريتور ما بين لي كونط بانكير اللي عندنا في الجورنال او لا في الكرون ليفر كيكونوا معكوسين في لا كونطابيليتي بانكير عند لا بنك. بمعنى الا عندنا السولد ديبيتور ديال 10000 درهم في الكونط بانكير ديالنا، فعند لا بنك اللي حنا كليون ديالها كيكون عندها السولد كريديتور ب 10000 درهم. اذا دائما الدي ديال لونتربريز هو كريدي ديال عند لا بنك، والكريدي ديالنا هو الديبي عند لا بنك. والغابروشمون بانكير كنديروه باش نقارنوا ما بين لي زوبيراسيون اللي دازو عندنا في الكونت بانكير ديال لونتربريز وما بين الغولوفي بانكير اللي جانا من عند لا بنك. وهنا كنلقاو بلي كيكونوا اختلافات ما بين لي سولد، والسبب ديال هاد الاختلاف هو كنلقاو بعض لي زوبيراسيون دازو في الغولوفي بانكير مي عندنا كاونتربريز لا. مثلا لا بنك ديالنا حسبات علينا دي سيرفيس بانكير وحنا ما عارفينش هاد السيرفيس بانكير شحال المونطون ديالو، يعني هادي واحد لوبيراسيون اللي دازت عند لا بنك وما دازتش عند لونتربريز. المثال الثاني هو فاش واحد الكليون ديالنا كنسالوه ودار الفيغمون، فالفلوس دخلوا لحسابنا في لا بنك، ولكن حنا في لونتربريز ما عارفينش بلي داك الكليون خلصنا بالفيغمون. هادو جوج الامثله ديال لي زوبيراسيون اللي كيدوزو في لا بنك ومازال ما دازوش في لا كونطابيليتي ديال لونتربريز. وكاينين لي زوبيراسيون اللي كيكونوا دازو في لونتربريز ومازال ما دازوش في لا بنك. مثلا حنا خلصنا واحد الفورنيسور ديالنا بالشيك، اذا غادي نديرو في لا كونطابيليتي باللي خرجوا الفلوس من لا بنك، ولكن داك الفورنيسور مازال ما مشاش يصرف الشيك ديالو. اذا لا بنك مازال ما دوزاتش هاد لوبيراسيون اللي دازت في لا كونطابيليتي ديال لونتربريز. ودابا غادي ندوزو غادي نتعرفوا على ليتا دو رابروشمون كيفاش كنقوموا بها. ليتا دو رابروشمون كتكون على هاد الشكل، كتكون طابلو اللي مقسم على جوج ديال الاجزاء. كونت بنك شي لونتربريز يعني الكونت ديالنا ديال لونتربريز اللي هو 51 41، وكونت اونتربريز شي لا بنك يعني الكونت ديالنا عند ديك لا بنك اللي كتعتبرنا كليون ديالها. الجزء الاول كيكون فيه الديبي او الكريدي، ولا ميم شوز عند لا بنك كيكون الديبي او الكريدي. كيكون عندنا السولد افون رابروشمون. من بين الامثله اللي كيكونوا عندنا في ليطا دو رابروشمون مثلا فيرمون دي كليون، يعني هذا واحد الكليون اللي دار واحد الفيرمون، يعني هاد لوبيراسيون غادي تكون دازت عند لا بنك ولكن في لا كونطابيليتي ديالنا باقي ما دازتش. مثال الثاني ديال السيرفيس بانكير، فالسيرفيس بانكير غادي هاد لوبيراسيون غادي تكون دازت عند لا بنك ديالنا ولكن في لا كونطابيليتي ديالنا باقا ما دازتش. مثال الثاني ريغلومون دي تيليفون، مثلا حنايا كاونتربريز كنخلصوا ديريكت داك المونطون ديال التليفون ديالنا، فلا بنك ممكن ديروا داك الاقتطاع ديال التليفون من غير قبل ما توصلنا حنا لا فاكتور. المثال الاخير اللي هو الشيك، مثلا واحد الفورنيسور ديالنا خلصناه، يعني دوزنا لوبيراسيون في لا كونطابيليتي ديالنا بلي راه خرجوا من عندنا الفلوس، ولكن عند لا بنك باقي ما دازتش ديك لوبيراسيون حيت الفورنيسور ديالنا باقي ما مشاش يدفع ليهم داك الشيك. كتكون عندنا لا سوم سولد ابري رابروشمون و لي طوطو. وباش نفهمو اكثر غادي نشوفوا واحد ليكزيرسيس
باش نطبقوا جميع هاد الامور. فاول حاجه كنديروها في ليطا دو رابروشمون وهي كنكتبوا لي سولد افون رابروشمون. فكما قالوا لينا بانه في الغوليفي بانكير عطانا السولد كريديتور ديال 48300.10. اما بالنسبه لا كونطابيليتي ديالنا اللي في لونتربريز فخرج لينا السولد ديبيتور ديال 38520.10. دونك في الطابلو ديال ليطا دو رابروشمون غادي نديرو 48310 48300.10 في الكريدي chez la banque. أما بالنسبة للكونت بانك chez l'entreprise فغادي نديرو 38520.10 في الديبي. لوبيراسيون الثانية هي سيرفيس بانكير TTC 120 درهم. فهذه واحد لوبيراسيون اللي دازت عند لا بانك مي داش ليها لونغوجيسترومون chez l'entreprise. دونك في لوبيراسيون غادي نكتبو سيرفيس بانكير، وهنايا بطبيعة الحال الفلوس غيكونوا خرجوا من لا بانك فغادي تدار في الكريدي. لوبيراسيون الثالثة فيرمون دي كليون عتاب، يعني هذا واحد الكليون ديالنا اللي دار لينا واحد الفيرمون ديال 3000 درهم، وهاد لوبيراسيون دازت في لا بانك مي باقي ما دازتش عندنا في لونتربريز. دونك في لوبيراسيون غنديرو فيرمون دي كليون، وبما انه الفلوس دخلوا لا بانك للكونت بانكير ديالنا فغادي نكتبو في الديبي 3000 درهم. لوبيراسيون الرابعة انتيغي كريديتور انكيسي بار لا بانك TTC 300 درهم، يعني هادو دي زانتيغي اللي دخلوا للكونت ديالنا. ففي لوبيراسيون غادي نكتبو انتيغي كريديتور وغادي نديرو في الديبي 300 درهم. لوبيراسيون الاخرى اللي باقي ما دازتش عند لونتربريز وهي ريغلومون دي تليفون ب 1400 درهم. غنديرو في لوبيراسيون ريغلومون دي تليفون، وبما انه الفلوس هنايا خرجوا فبطبيعه الحال غادي تكون هاد لوبيراسيون في الكريدي. دابا عندنا لي زوبيراسيون اللي كانوا ما دازوش عند لونتربريز، ودابا غادي ندوزو لي زوبيراسيون الثانيين اللي هو شيك نيميرو 7589 à l'ordre des fournisseurs إمغري. يعني هذا واحد الشيك اللي اعطيناه للفورنيسور، مي هاد الفورنيس ودرنا ليها لونغوجيسترومون في لا كونطابيليتي ديالنا، مي مثلا داك الفورنيسور باقي ما مشاش يدوز هاد لوبيراسيون هادي في لا بانك وياخد فلوسو باش تبان هاد لوبيراسيون عند لا بانك. دونك في لوبيراسيون غادي نكتبو شيك نيميرو 7589 درهم وغادي نديرو 7000 درهم في الديبي. لوبيراسيون الاخرى شيك نيميرو 7590 à l'ordre des fournisseurs السرحاني 1000 درهم. دونك لا ميم شوز كيما لوبيراسيون السابقه. وباش نجمعو لا سوم كنديرو 38520.10 زائد 3000 درهم زائد 300 درهم اللي كتعطينا 41820.10. وبالنسبه للكريدي كنديرو 120 درهم زائد 1400 درهم كتعطينا 1520 درهم. والكونت انتربريز شي لا بانك كنديرو لا ميم شوز. بالنسبه للديبي غنديرو 7000 درهم زائد 1000 درهم واللي غادي تعطينا 8000 درهم. بالنسبه للكريدي فطبيعه الحال غادي تكون عندنا 48300.10. وباش نحسبو سولد ابري رابروشمون غنديرو 41820.10 ناقص 1520 اللي كتساوي 40300.10 واللي هي السولد ديبيتور. وبالنسبة لا بانك غادي نديرو 48300.10 ناقص 8000 كتساوي 40300.10. وبهكا غادي يكون عندنا السولد ابري رابروشمون ديال كونت بانك شي لونتربريز متساوي مع الكونت انتربريز شي لا بانك. وبالنسبه لي طوطو فغادي نديرو لا سوم زائد سولد ابري رابروشمون يعني 41820.10
وبالنسبة للكريدي غيكون عندنا 1520 زائد 40300.10 اللي كتعطينا 41820.10. إذا الديبي متساوي مع الكريدي. وبالنسبة للكونت انتربريز شي لا بنك فغادي نديرو لا صوم زائد السولد ابري رابروشمون اللي هي 8000 زائد 40300.10 اللي كتعطينا 48300.10 في الديبي، وفي الكريدي 48300.10. وبهكا غادي نكونو كملنا لابليكاسيون ديالنا.